بدينا وعلى النبي صلينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. عسلامتكم، شنو احوالكم الناس الكل؟ لاباس؟ ان شاء الله كلكم تكونوا في خير وفي صحة وفي نعمه يا رب العالمين. فيديو جديد لليوم. شوفوا البنات، عندنا مده هكا، عندي مده تو بديت نبخل على الفيديوهات معناتها ماذا بيا راني قاعدة راني ممدوده، ما نعمل في شيء، ما نعملش مونتاج خاطر تعبت كما تعرفوا سيدي رمضان والكل، ما عادش الحيل حاشاكم تهد حاشا منهم قبل. ريحي، قالت لي لالا ريحي. فقلت ما نجمش ما نشارككمش هكا، ما نعطيكمش شوية موجات ايجابية، ما نشارككمش عشويتنا، ما نشارككمش ضحكتنا، لازم نودكم حاجة باهيه. اليوم قعدتنا في السطح، فقلت خليني نشارككم هالقعيده اللي في السطح. بي شوفوا البنات انا نسجل وهي تعلق علي، قالت لي عارفينك في السطح، انت في السطح. ولا وين عارفينك؟ عارفينك بربي اسمع، عارفينك في الدار؟ ما عارفينك. عارفينك يعرفوا يا اخي، واحد دخل لي واللي يدري عليا في السطح ولا في الفيراندا ولا في جنينة. قلنا من بكري في السطح يا بنتي، هذاك من بكري مازلنا ما عديناهوش، رانا نعدوا المقدمة الاولية. كي تشوفني صورت اللي من بعد تقولي فاطمة كي قلتي ما كي في السطح. لا لا لا، راهي مقدمه ساعات نسجلها بعد ما نسجل الفيديو، فاش نحكي لكم على لالا ما نقنعها اللي هي مقدمه. انا غطيناها لك يا سيدي ما نقنعها هي مقدمه، وانت غطيتيها بعد ما كملنا الفيديو. ها نشوفوا فيها، ها بعد ما غطينا كملنا الفيديو تسمعوا شنو راهي. هكا قلت لها راهي الغاز مش مغطي، واش قالت هاكم في الفيديو تسمعوا. حسيلو شاركتكم شنو عملت حاجة خفيفة لليوم. سامحوني صديقاتي على الازعاج، ما نجمش ما نصور لكمش، حبيت نعديكم الفيديو كيف ما نحن قاعدين شوية هيك، ان شاء الله تتحملوه معايا شوية هيك. كرهبه تتعدى على غفلة، موتور تتعدى على غفلة، مترو يتعدى على غفلة، ومترو كيما قلت لكم يتعدى على غفلة. انا هصير صديقاتي تنسنيس على غفلة. المهم بالي فتشي شكون مازال نص عليك من اليوم، فتشي هاكم مع الفيديو، وان شاء الله فرجه ممتعة للناس الكل. نحب نقول لكم ربي يبارك لكم الناس الكل على وجودكم معايا، انتم اللي تشجعوني باش نهبط هكا فيديو جديد، خاصة كيما قلت لكم مع التعب نتاع سيدي رمضان، خاطر يخلي راهو على قد ما هو خفيف، على قد ما يخلي بلاصته، على قد حتى الواحد يخرج منه يبدا راهو عنده كل نشاط والحيوية، صحيح ولا لا؟ لا يخرج تحسي روحك قالقه ولا فاشلة ولا ما عينك حتى في حاجة. قلت لكم لالا جا الفطار النص خلص. شفتوا لالا قالت لي شماته فيك، قلت لها تو انا بديت نسجل وهما كثرت الموتورات، قولي لالا لالا كملي على الفطار. واش قلتي على سيدي رمضان؟ قلتي ديما ديما يبقى ديما سيدي رمضان خفيف. قلت لكم تعب تو بهاش تو فيه نكهة فوق به وين؟ وين؟ والله في الاختيار. قلت لكم لالا mode مش mode لالا راه كاتبين mode mode فيها شنو؟ ميد. انا نقراها، هذه كنت مكتوبها MADA DE mad mad. فسروا لها البنات، فسروا لها البنات، انطقوا لها mode. قلت لكم من la mode ولت عندنا في تركيا. قلت لكم تنمون تفرج واحدة راهي علقت على شلاكتها، قلت لك تنمون تفرج على المسلسلات التركية حتى شلاكتها طلعت تركيه. وهاكم معانا، هذه هي اللي برجع عليها. وهاكم معانا صديقاتي. طيب يا لالا بخرينا شوي، اعطيني شوي بخور، اعطيني شوي بخور، اعطيني شوي بخور بعدين باش نبخر بيه. باهي شدي يديك. ها انا قلت ديري لها بحكي شوي بخور نديري عليها كان راهي رمضان عندنا. هذا بخور جونا العربي، قاعدة عربي البنات هنا قاعدين كويس تاي اخضر. لالا طبسي عاد خلي يشوفوا كاستاي اخضر باللوز الاخضر، ها ولا بخور يا سيدي. اللوز منين حضرتك انت؟ بالزلوز. بالزلوز قلت لكم لالا وين كويس تاي اخضر بالزلوز. شوفوا كل الحجرات اللي من غاديك، كيما قلت لكم راهو السطح مازال فيه برشا تصليحات وبرشا قدات، اما سيدي رمضان ما خلاش فينا الجهد باش نبخروا باش نقدوا. هاي اليوم قاعدة باهيه فيه. اليوم قاعدة عملنا قاعدة، قلنا والله العظيم لما نخرجوا للسطح هذوما قعيدات اللوز ثانوية اللوز الاخضر اهم. والله يرحم والديه راجي عندي ايدي حاشاكم وين توجع فيا برشا، ولا عمل لي هو اللوز. خلصتي كسرتهم. يرحم والديه هو عمل لي هو، والله اكبر على الحق هو هذا. هيا لالا بري صلي وبعدين تو نكملوا. الله اكبر تو نرجعوا. اي خلينا نقص عاد. قص على روحك خلينا نكمل. جبت. هبط لنا شوية. واحد صليتي لقيتي فوق. شي فوق. 27. ايه كان 27 ديما عندي 27. هما صحيح فيه عملتي فيه الحشيش؟ الحشيش. عملتي فيه. ويني ما جبتهاش الحشيش؟ ناري على روحي، طالعه هابطة طالعه هابطة يلا. بربي شوفي قداش تعرفوا البنات. باش نحكي لكم حاجة، حاشاكم نشكي لكم الخير، ايدي باش تتقص عليا بالوجيع، ايدي في حاله، ايدي البنات في حاله، مني غسل الماعون، مني تطيب، مني سوق، مني دار، مني قضية. تصوروا هذا كله نطلعوا، هذا كله نهبطوا، هذا وباقي ننسى ونهبط ونطلع، وباقي نضحك معاكم، باقي مازال عندي وسع بال. واحدة اخرى تبدا نهار كامل ممدوده ونهار كامل وهي تشكي، وهو انا اش نكره هاك المراة اللي تبدا نهار كامل قاعدة في بلاصة وهي هذيك. قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام المراة الانانه ردوا بالكم منها. هاني متحملة وربي معايا، وكهو شده كان في ربي العالي. خلينا نمشي نجيب هبطك اللي تاع وحدي ضخمة تاع الدخول وقت ما دام طفت زي هذيك وعاد تاع. لا تنعاود لها واحدة اخرى. بخرت لها بالكمون يجعل كلامها معسول والفاتن مشكور وبجاه سيدنا الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. يا البنات ادعوا معايا خلي تولي تشكرني وتولي تقول فاتن باهيه وتولي تقول فاتن سمحه. فاتن خايبة، فاتن ديما خلينا نرميه مالك يطلع فالصو، ديما يطلع فالصو خلينا نرميه هذا يا البنات. ديما هي عامله بيا. ها وين يا سيدي؟ واش تفكر؟ نفكر قعداتنا ونفكر جمعنا ونفكر سهرياتنا ونفكر يا نارينا. ايه كان مش باهي هو اللي ما يقرش. باش نخلي عليك بلاصة لا؟ خلي عليا بلاصة بالحق والله. باش هو ولفنا شهر انت تخلي، انا نخلي عليك بلاصة انت تخلي عليا بلاصة. شكون قال لك تحكي عليا؟ تخلي عليا بلاصة انا طلع على خشمك، انا ما عادش نجيك. اقعدي فيها. قالت لي تخلي عليا بلاصة. شكون قال لك؟ يعني انت احكي على روحك. تمثل عليا. احكي على روحك. تمثلي عليا ماما. اي احكي على روحك انت تو، احكي لي احساسك، اش دخلك في احساسي انا؟ بطلت بحالي نمشي. مش كي حاجة. شفت البنات نقول لك حاجة، يلزم كيما انا نخم يلزم لالا تخمم، يلزم كيما انا نحس يلزم هي تحس. تو بربي يجيش منه هذا، لازم نحسوا كيف كيف، نلبسوا كيف كيف، ناكلوا كيف كيف. احسبوا يا بنات. نقربوها الكاميرا باش تشوف التين تاعك. هذوما قعبات اللوز خليني ضربت لي القزان تاعنا. لا قزان اي باهي باهي. لا لا عمينا ما نحبش تجيني حاجة ناقصه، انا ديما الماكلة نحب ديما راه نحب حاجة بالزايد، يعرفوني اي حاجة نحب نطيبها تبدا اكثر، نقول تقعد ولا نعمل حاجة ناقصه. مالك قاعدة ما تمديش وقت. لا حتى احنا نشربوا يا اخي، نحن مش باش نشربوا. اي نحن نشربوا هي ولو يا اخي نشربوا شوي، واحد يشمه شماه يشرب كاس معتبر. ساعنا راجل يحب التاي في اللامبه، ما يحبش التاي في الكاس، يحبه في اللامبه، ما يحبش في الكاسه نتاع التاي وقت الفازات هذيك. هذه حوايج. لهنا لالا خلينا نقربوا لكم الكاميرا تشوفوا لالا شنو قاعدة تعمل. قاعدة عمرت البراد، قاعدة تصنع في الطيارة. تو هاني باش نشعل الغاز. شفتوا؟ عمرتي براد باش عمرتي، قولي لهم الحشيش باش نعمر. راني نحاول نعيط كي نبدا في espace هكا محلول شوية، نحاول نعيط باش يسمعوني. الحشيشه عملتي الحشيشه الخضراء. حط الحشيشه والماء المرة الاولى فيه المعسله. والله شد روحه اللوز يا سيدي، ما هوش دوني. اي مكبوس. لا هذه اول مرة انا ناخذه، راه هذاك اللي خذيته تعرفوا خليناه في الساشيات وما كتبش باش نطيبوه. اي رمضان شكون يتلها بيه في رمضان، شكون يشرب والله ثم يلا كسريها لي، احليها لي هذه وداها وجبتكم من الجنب. فما ناس طيب الطيب بعد شقال فترة عليه تسافر، اما نحن نعملوا. اما ناس يتحط مع الطاولة. بابا يا بابا ما ينجمش يقعد من غير التاي. بابا تاي احمر واخضر. في الصباح يشرب لك الاحمر، وبعدين في القاله يشرب الاخضر. بعد الفطور لازم الاخضر يركب كويس. التاي نمنعنا يعمل عليه كيف. وهذه هي قعدتنا. انا طلعنا والله بدات الدنيا تسخن يا البنات هكا ولا لا؟ لا بدات اليوم الساعة اليوم نهار عظيم. هكا هو اليوم 16 ولا 17 16 ولا 17. خرجت نشري في الماكلة للبطاطس، تعرف فيك السخانه. نص النهار ل 11 وواش. كي نقول لكم شعاله شوف الدنيا ما الصباح. فماش ظل، يعني انت تجي نص النهار سبحان الله الشمس تبدا زارقه partout. بصراحة هكا واحد يفرش. تو انا سيقتها روادي البارح، تقول لكم لالا حفيانه وبالتي قاعد يسوي. ها بالطبيعة باش يبقى راكب، باش نبقى نجري كل مرة دخلت زربيه. قولي يا اخي وين دخلتوا واحد دروس ولا وين دخلتوا واحد؟ للسطح. كيفاش؟ شوف الناس لا، لا، ما لا. عادش. ولا بالحق خليني باش خليني ما تفديك نتاع. لا حيت قلت مش من الدروج، واش من الدروج وين دخلت؟ ما نعرفش منين دخل، يجي راجل يقول لي ما دروج. علاش؟ يعني خليك ديما خليك وتستحق حلو. وين هو ربي يوسع علينا الناس الكل. صراحة توا رحمة البارح البنات وانا نعمل قلت سكة لا ما عادش نستحق. في ماء ردي بالك تجي وتقولي زيت نغسل في الزربيه وعامله جو ونحك خاطر طلع لي واحد التيو، خذيناه من الجنب كي مشينا المرة الاخرى للجنب. تحية الجنب. شفت ما شفت المكرونه الجميل نتاعها كل عام اللي تغسل عندي. لا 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 الله ما يحقق. قلت لها عندي التيو بتاعي، عندي بار يدوم عليك النعمة. امين يا ربي. قلت لها نقعد هاك تتفرجي، قلت لها انا عند الضرب ننظف. تو نجينا نغسل هنايا. مرحبا. نرد الاثار نتاعي. مرحبا، الكهرباء موجودة تهز لك وتجي وتغسلي. والله تعرفوا البنات وحنا عندنا شمس اكثر من لالا، تعرفوا ولا لا؟ لالا غاديك تو الشمس معناتها مغطيه عالية. اي انا الصباح تضرب بالقدا، وحنا سطحنا عالي الشمس تزرق فيه تقعد فيه بالقدا. الحق نتاع ربي البارح غسلتها اليوم رجعتها معناتها اللي ما خصتنيش وقت. حاجة باهيه. شو اسمه اسمه زيد يا كيسان ولا لا لا مش قلت كيس. لا ولا بالحق كيسان كيسان سبحان الله يا خالد نتاعك هو ايه ولوحه باش لوحة على الشباك يا راس يعطينا جار بلا عينين. تقولي ما هكا هو الاولاد هم الاولاد. انا عرفت قلت كانوا مسافرين جايين ينظفوا في الدار في الشتاء الماء قلت لها حرارة بابا. شفت الفراغ ايش يعمل؟ هذا حال الانسان ما عنده ما يصنع. انا كان في سكري عليكم. وين ليه؟ هاي تفوت قلت كذا مشات كحلة الغاز بالحق تو نجيبوا لها الغطايه اللي يغطيه. ذكرتوهم البنات الحديد اللي يغطوا به الغاز، لا عرفتيه ولا لا؟ لا وحديد هاك الحديد اللي يبدا مع الغاز هكا باش يغطي لها على الهواء، يبدا منها فيها. عندك انت البارح شفت واحد لالا زوز ولاد متعدين زوز ديزاين كيما تاعك انت، زعما مرتين باش نقولوا منين عمرتوه. يا اسكا هنا في تونس تهم في فرنسا. لا قلت لك حنا كنتي في حومتك باش نقول لك في حومتك قلت لك والله يا حوال. وحنا شفنا ديما يعمرونا في الديار. ان شاء الله راه نجوا بركة غاديك ان شاء الله راني جيت. لا عندنا مش الدبوسه الصغيرة نتاعها قداش ليها ما تعمرتش ما جاتش. ما جيتش الحاصل كان لقيتها ونقول لك كل واحدة تدخليها في فمك يا لالا. ما انا باش نكسرها. وسع بالك يا خيروره. ها والله حتى التراب فيه التراب. ما ظني ها وين ها اسمع عشان تعطيني نكسر فمك قليلي شكون قال لك كسري فمك؟ بربكم شاهدين قلت لها لالا شدي حليني جاتي شفتي فمك وبعدين تدور علينا. خلوا الزيت يا البنات توا قاعدة واش نعمل لهم؟ قاعدة نحي لهم في القشور. حطيهم لالا غاديك لوحة. قاعدة نحي لهم في القشور نتاعهم. حطيتهم في الماء وكي يتسهل عليكم العملية. ومعاه كويس تاي اخضر يعمل 66 كيف هيك. ها دوب ما نحط هيك تتنح. لا شوفوا ليلة الطهارة والغاز قلت لها اقعدي ريضي، كل واحد فينا لاقي في غوانه هنا. لا حضرت كويس تاي. مازلت ما حضرتهاش ليه؟ لا تحضر في كويس التاي، عملت فيه السكر. حطيتي السكر لالا؟ حطت لالا السكر وتو هاي لاهي في النعناع، وانا كملت اللوزات قشرتهم. نسيمة فشلتني ممدودة تو، جاني النوم راني تو نرقد. جاني النوم تو نرقد. ايوه انت ردي وانا خيم الطنجره. لا يا اخي شنو علاقتك باللون الازرق؟ ها؟ شنو علاقتك باللون الأزرق؟ انا ازرق. ها وانا مريولك أزرق. ميولي. تحت الجبة. فوقتي حتى ما همداش شكون ينسى تو. يا والله حال، يا والله فوقتي حتى المريول تحت الجبة. شلون؟ قلت شكون ينسنس؟ شكون ينسنس، انت ولا انا؟ طبيعي انت، وبعدين انا ماني ماكي خالتي معناتها، ماخذة من خالتي. انت كذابه. انت كذابه، راهي غنايه لالا اسمها انت كذابه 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 كذابه. الناس بتقول انا كذابه. شوف وحياة عيون. لا الكيس راهو نهزوه من العروة وحياة ما نهز، نهزها كم هنا، ها هو دبري عليا من نهزها. هما الكيسين البنات باش نحطوا فيهم هذاك النعناع. جابت لي قزان باش تصبوا فيه التاي. قزان قلت لكم، هذوما كيبات بسكوي تاع العيد. كذابة كذابة كذابة، الناس بتقول أنا كذابة، وحياة عيوني كذابة، أنا مش كذابة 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 كذابة. كيفاش لالا؟ الناس بتقول كذابة، وحياة عيونك كذابة، أنا مش كذابة كذابة، الناس بتقول أنا كذابة. في مرة من المرات هدوء ماشية والدنيا ظلام، ضرب عليا واحد شحات كذاب، يبلغ طوله 9 أمتار كذاب، هجم عليا هجم قوي. هذه كذبة كذبة 9 متر. لا والله بالحق هجم عليا. لا قلت لك هو يقولها 9 متر، واحد هجم عليها طوله 9 متر، وهذه كذابة بالحق. هجم عليا هجم قوي. نسيت الآخرين، يعني لها برشا الأغنية ديك ديما لها. رجعية هكاك وقولي تو باش نهبطوا البراد صايي. هاي لالا هبطي تو. هاي تو باش نهبط البراد صايي. هاي هاكا هو. وبعد ما هبطتي البراد شوفوا papier aluminium كيفاش تحلي من الدبوزه. مع الاسف سامحوني صديقاتي على المشهد. خليتيها باللون، علاش تعملي فيها بالالومنيوم؟ حبيتها يبدا اللون مطابق لبعضها، inox و aluminium. لا انت معروفة هذيك، ها انا فيها ال inox. الحمد لله من بالله ربكم الذين مازالوا فاسمعوني يرحم والدينا والديكم. شوفوا الطريقة الزمنية، ديما يحطوا الكيس ولا البراد، الكيس ولا البراد، الكيس ولا لامبه، البخار نتاعها باش ما تطرشقش لامبه. ابدي شكشكي تو. اصبري حتى مازالت سخونة باش ما تقطعش كاع. اش كتوريني نعرف. كنت تعرفي انت مراي طيبين انت. كنت تعرفي طيبين انت. شفتي ما تحبش شكون يتدخل فيها البنات راه. يتدخل فيها. هاي كان هي تعرف، كان هي كان هي تعرف، كان هي تقد. نحن لا نعرف ولا نقد ولا نعمل حتى شيء. تعرفي حتى شيء انت. وين النرجسية، النرجسية. شوفوا هذوكم الحكاية من غاديك نتاع الدهن وهذيك نتاع الضوء الحصيل وكل شيء ظهروا على هذوكم مازلنا في احلام كل شيء. مازلنا نقدوا فيهم. لو كي نكملوا نقدوهم نوروهم لكم ان شاء الله. توا لالا تحط في النعناع في التاي. حسيلو البنات بصراحة نجمش نصور على ما استرخيت وعلى ما حسيت بالراحة هكا والدنيا سخونة وكل. تمديت الأربعة ويزي oui ما رقدتش اما تمديت لالا. خلتني انا قاعدة وحدي. لا رقدت لحد شيء. فم واحد يقعد بحدا لالا يرقد هو هذا البلاتو عندي جيران جيت طلعت البلاتو سيني عندي جيران طلعت هذه، طلعت تاع الفور تاع الكوشة هذه راه الكحله. تي في بالي. حطيت فيه باش نجم نهز فيه. لا البلاطو عندي شو الناس ناس. قلت لكم باش نبدا تعطيكم نسناسة انا نسناسة. غنيها لالا في بلاصة كدابة انا كدابة. غني نسناسة انا نسناسة نسناسة انا نسناسة. تقعد في الدار نهار تعرف الاخبار نتاع الجيران. ونحن شوفوا هذا يلزم يكشكش يلزم يكشكش كا البراد باش يتسمى مولاه عرف يطيب كويس تاي. اقرا خزان عملت لي تحتي مازال فيه البراد راهو. ايش كانوا لالا؟ 7. لالا كنت تفرج على الحمايم وانا طالعه وحبت تحبسني باش ما يطيروش. باهي البنات ما يتعاف في الفناجن نتاعي الكيسان نتاعي، انا جبت الكيسان هذول. قالت لي هذول خزان خزان خزان. ما شفتهم تعاير فيه ولا جبت الاخرين خلت تشرب في الاخرين. ماشي نتاع الشيء هذا لالا، ماشي تاع الضخامات. لا لا داك تاي لالا حنانه، انت ما تفهميش في الامور هذه، وفيه ال cœur زاده وانا فيه القلب. لا لا ما عندهاش حتى طرف رومانسية. اي ما عندهاش حتى طرف رومانسية لالا، فهمت؟ البنات هذه القعدة العربي العربي راه لالا، هذه القعدة العربي العربي. جبت شدي لالا كعبه بسكوي. طونت كعبه بسكوي. كملت تاينا. هي وشربي كعبه، كولي كعبه بسكوي، لازم تشربي التاي. شد لازمها بالبسكوي بالتاي. هنا البنيات صديقاتي العزيزات، وني جت الحمامة لالا جو لو هذوما البسكوي مع التاي واللوز، نودوكم ولا نشهوكم ان شاء الله قسمكم في الجنة. اي جت وين وين اهي حبيبتي، تو باش يتعبوا راهم باش يجوا. لا لا اكثر واحد ما يهمه شيء يطلع ويجي يجي وبكل صحة عين يقعد بحذانا ويبدا يدور وياكل، والله لا همه في شيء، ما يخافش منا. تو يهبطوا تو برشا ولا هبطوا تو. لا وين هو؟ شوف هاي هبطت الاخرى تجري. وين والله ضربها لالا طير. شو بيخلي حتى حد ياكل معاه، نحط لهم فوتات نحط لهم قمح نساه يمكن. او جاه هو يتبرب عليهم الكل، يجي ساعات يبدو بال10 بال7 بال11 ورجع هو ياكل. شفتوا البنات شعامة هذا الوحيد هذايا مطيحني بيه باربو. حتى هو أنا عنده شخصية، حتى هو أنا أخشى منه على ما نهار الكل يحشي. من لا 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 حتى حمام ما سلمش منك. ما خلاش مسكين ياكل، ياكل ما هو حتى هو قسمة عند ياكل في قسمة أخذ ياكل ينقر ويعاود ويتبختر. حتى ويجي مش ولا بها هو، ها هو بحذايا هنا. اها شفتي كيفاش جاية من هنا؟ تو كان مشى قلت كيفاش عرفوا بعضهم سبحان الله. كان ذكرت يمشي انا انت ما يكلمهاش.